جيتني الميدان اللي قلبي معبي عليه. سر من الاسرار نتاع البرودكسيون، ركزوا الاولاد ركزوا. لحظه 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 عمو لحظه. عندكش عصفور مبولي استوس هذه جديده عمو. سر يلزمني نحكيه لك تو في الفيديو ولا نحكوا وحدنا؟ كما يبقى يا عمو اكثر حاجه تخوف المغرمه اللي هي الصور، اللي هي الارجون اللي باش يجي ويدلل على نوار، يدلل واللي باش يجي ويدلل على دماس، يدلل على الكل، يدلل على الكل. ومرحبا بالناس الكل. الولاد مرحبا بكم في واحده من اقدم واجمل واحسن السلكات في تونس. لهنا باش نحكوا على فوليير من عام 2005. الفوليير هذه موجوده في تونس العاصمه. يجي معي شويه للشمس يجي. الفوليير هذه نتاع عمو اللي باش نتعرفوا عليه في الفيديو هذا. يخدم في ميتاسيون دو تري هود نيفو، النوار والدماس والجوكي. وباش نتعرفوا على حاجات مهمه برشا لاي مربي سواء جديد والا قديم، كيفاش باش ينتج وكيفاش باش يتألق في طيوره. تابعونا الولاد ونوعدكم اللي الفيديو هذا شيخة شيخة شيخة. عم منذر شحوالك؟ مرحبا بك، شنو احوالك فراس؟ والله الحمد لله، ميرسي بوكو خويا على الاستضافة. مرحبا، ويشرفني ويعز بيا برشا حضورك ومن الناس المتابعين لصفحتك، ومحتوى ممتاز برشا، وعلى ذاك قبل دعوتك ومرحبا بك خويا الباهي في دار خوك زاد. يعيش. مرحبا يا الولاد. عم منذر راهو من الناس القدم برشا اللي خدم المقنين الكلاسيك التونسي، خدم ليميتاسيون بنواعها الكل، وتوا يخدم في حاجه ممتازه برشا. من عام الفولير هذه وقتاش بدات؟ قديمه شويه، يمكن نقول لك 2005 2004 ما نذكرش بالضبط. المهم في البريود هذيك هيا عم منذر ورينا خويا الفولير. خلينا نبدو في الرسمي، خلينا ندخل في الصندي. مرحبا بك خويا فراس، تفضل خويا. هذه الفولير اللي بدينا بها كبدايه. هذه الفولير الام. هذه الام. هذه دوب ما بدينا في الانتاج. بسم الله ما شاء الله. سنة 2005 نتصور هكا بدينا في الانتاج 2005 كانت البدايات في الفولير. كانت البدايات. عم منذر احكي لنا شوية على الفولير. نشوفوا فيها لهنا فما مراوح هذم، نعملوا ارياسيون بالمراوح هذوكم، يخدموا بالمنوتيري في الليل، خاصة في الليل معناها مع الميديتي يخدموا برشا، معناها كل ساعة يخرجوا الهواء اللي في وسط الفولير يخرجوه برا. عم واحكي لي شويه على التغذيه. نشوف في انواع نتاع شوك، اكثر من نوع نتاع شوك لهنا. الحاجات اللي ياكلهم في الطبيعه نوفروهم، نحاولوا نوفروهم بالقدر المستطاع، ونتبعوا كان في الطبيعه اخويا الباهي. كل موسم ووقته، تفاف مع حريقه مع كل مره اللي نلقاوه متوفر نوفروه لهم، ونحسوا العصفور اللي هو عايش معناه في البيئه نتاعو. تو مثلا كيما التفاف هذا كل قداش يتبدل؟ والله نهايرين ثلاثه معناها مجبورين باش نبدلوا نغيروا. تو كيف اليوم حدوا اليوم هذا وصي يذبل بدا يذبل باش نعاود نجيب لهم تفاف. الاولاد نشوفوا معناتها بالرسم مازال فيه راهو اللي نسموه الزربوط نتاع التفاف في الراس هذاك مازال معبي. اما عمو يخير انه خير جديد ديما جديد مادام متوفر نوفروه خويا المتوفر. وفما زاد الشوكه هذه عم منظر اللي عملت البوز، عملت الضجه. هو الكل اي نوع نتاع شوك ياكلوا كله، هو اللي فهمتني اللي فيه شوك، وكان هو شوكي عصفور شوكي. عمو نشوفوا لهنا فما نوع نتاع تراب اللي تحطوا للعصافر. تراب نماله. هذا تراب نماله هذا نمشيو نجيبوه معناها ونزل عليه برشا وياكلوا برشا يتغذى منه. فهمتني ما شاء الله. العصيفرات هاك شفتهم ما شاء الله ما شاء الله. ديما معناتها كل ما هو طبيعي بقدرة الله باش يكون متوفر للعصافر. نوفروه له خويا وعلى ربي. عمو نشوفوا لهنا الكولور الاخضر اللي استعملته. شنو هي السر؟ قلت لي راهو فما حكمه في الكولور الاخضر. نحاولوا لو ماكس نعيشوا العصفور في البيئه الطبيعيه نتاعو. الكولور الاخضر ينحي له حتى الاستريس، ومع جير كل عام نجيروها الفوليير وندهنوا ونعقموا. زاد تعقيم لابد منه. لهنا نشوفوا لي تابي زاد اللي مستعملهم في الكونتور الكل. غازون ارتيفيسيال فهمتني ركبته، لكن كل مديده نعقموه. والله نعقم بالفيركون. كنت نعقم قبل دون لي طون ناخذ شويه من عند بولينا، عندنا الاحباب والاصحاب. سينو عم منظر باش تحكي لي شويه على البوكس اللي في وسط الفوليير.
البوكس هذا نحطوا فيه في العلفة معناها العصافر والماء، يتعوضوا هما بطبيعتهم، ما نحطوش في بلايص متفرطة في بمكان واحد. نعمل خلطة وحدي فيها قنبز، فيها زراعة كتان، فيها زيوان، فيها زراعة شوك، معناها برشا حاجات. وخلاف هذاك من المستحسن واحد خاصة العلفة كل مديدة يتفقدها، معناها يحطها في الفور، يعطيها ضريبة فور هكا تشم السخانة. هاي خويا جا نوريك شوية من العلفة اللي نعملوا فيها. ما نكثروش منها، معناها نعطوا كل نهار ونهار العلفة ماذا بينا، ما نخليوش نتاع جمعة وجمعتين العلفة، ماذا بينا كل نهار ونهار. هذه نوعية العلفة خويا، فيها قنبز، فيها برشا حاجات مكونات. وحتى باتي زاد نعطي زاد على طول العام خويا في راس، ما نستغناش عليها. ثم ناس تنحي لكن انا ليه خويا زاد ناتيريال. هذه باتي يظهر لي دياري، هذه دياري خويا، هذه دياري. زقوقو، قنبز، زراعة شوك، برشا مكونات، كليل وزعتر وبرشا حاجات فيها. اي يا عمو. والسر اللي تستعمل فيه. السر يلزمني نحكيه لك تو في الفيديو ولا نحكوا وحدنا؟ نستعمل في زيت الذرو، فهمتني؟ برشا يعرفوه برشا ما يعرفوش. والله بيرسونيلمون اول مره نسمع شم حتى الريحه معناها ما شاء الله نتاعها، ما شاء الله ريحتها مميزه وينزل عليها العصفور. اما الحكمه كونك كل يوم لازمك تبدلها، خاصه في الشتاء، كل يوم وكل نهار ونهار، وما تعطيش بكثره، نعطيه معناها بمقدار اللي يستهلكوا في نهار وكهو. وبالنسبه حكيت لي زاد على الكليل، على الزعتر، على النعناع، هذيك حكايه اخرى، هذيك حكايه اخرى. كملنا عم واعطينا السر كامل. هذاك السر في المنقوع اللي نعمله في الماء خويا الباهي، نوصلوا له ان شاء الله. الولاد بسم الله ما شاء الله، راحه نفسيه، راحه نفسيه انك تكون موجود في سلاكه، في فوليير هكا بالمواصفات هذه. عملنا تحويرات، توسعنا شويه، ما خليناه معناها كوفير واضح اللي استعملناه. التسكير هذا الولاد نتاع الشبابك راهو ما عادش. ويا الولاد الاكستنسيون جديده هذه راهو عمو عاملها من 2009 مش من توا، اما بالنسبه للاسباس هذا تتسمى جديده. هذه الزياده اللي زدناها خويا في راس. بسم الله ما شاء الله. وكيف العاده معناها نحاولوا لو ماكس نعيشوا العصفور في البيئه الطبيعيه نتاعو، معناها من خضار من شجر عادي. ما شاء الله عمو، اللي يظهر لي الاشجار اللي موجودين الكل في تونس حاولت انك توفرهم لهنا. نعملوا زيتون على فوكيس على سرول زياده، سرول، كل شيء متوفر. بسم الله ما شاء الله، كل شيء وفرناه ولاباس. الولاد اسباس مزيانه على الاخر كيما تشوفوا، الشمس موجوده دونك تهويه مضمونه. عمو العصافر اللي موجودين في الفوليير شنية الانواع، شنية المقنين اللي موجود؟ ككل مقانجي معناها البدايه ما تكون بالكلاسيك نتاعنا التونسي معناها البارفان، وحتى كي دخلنا في الميتاسيون بقينا معناها الباز هو يكذب عليك الكلاسيك نتاعنا وجونا ذاك وما نستغنيش عليه. معناتها سر من الاسرار نتاع البرودكسيون هي انه يكون عندك كلاسيك ممتاز. يلزم كلاسيك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اي سينو ابار الكلاسيك نشوف في عصفرات غادي بسم الله ما شاء الله. شنو فما ما شاء الله؟ تشكيله عندنا نوار، وعندنا جوكر، وعندنا الداماس، وعندنا الباناشي، وعندنا البلون، وعندنا الطفرات الكل موجوده نتاع انسان مغروم، نتاع انسان مغروم، مش نتاع الفير مغروم، معناها جوي هذاك هو. دونك عمو ابار الاستعمال كل به طبيعي، وابار المراقبه نتاع المختص اللي هو فيترينير، الغرام هو كل شيء. الغرام اول حكايه معناها لازمك تكون مغروم، كان ماكش مغروم ماهوش باش تعطيك وماكش باش تعطيها. ما عملنا شيء، ما عملنا شيء، لازمك تكون مغروم، انسان مغروم حتى بالعين المجرده تفهم عصفورك، تعرفهم انت عصافرك، تعرف هذا متقلق لهذا خلاف هذاك الانسان زاد البيطري غرمته هو بيدو ولا مغروم مقنين. اي مغروم ولا هو بيدو يطلبني يقول لي وقتاش نجي نقعد بحذاك شوي نعملوا قهوه في الفوليير. الولاد كيما نعرفوا برشا كلام على النافوره وبرشا كلام على الخسه اللي تكون موجوده في الفوليير، هاو تجيب الامراض، هاو تتسبب في المشاكل. احكي لنا عمو على الحل اللي الحل نظافة خويا، تحب تنجح نظافة، تنظفها وتعقمها النافورة ونستعملوها معناها ملي تسخن الدنيا من الربيع شوية تقدم شوية افريل هكاك نولي نستعملها بالموتور
فهمتني. مهم. ونعقمها بالباهي ونستعمل فيها خل تفاح. وخل التفاح الولاد هذا راهو حكايه، دونك استنوا حكايه خل التفاح لاخر الفيديو، على خاطر برشا منكم باش يستنفعوا بها على الاخر. كيما نشوفوا لهنا الولاد ليسباس هذه كلها مفتوحه، دونك معرضه للشمس وبالطبيعه معرضه للمطر. لهنا عمو فما برشا مشاكل تصير للخيان، انه العصافر نتاعهم ديما تبات في البلايص هذه. جيتني الميدان اللي قلبي معبي عليه عمي. جيتك للسندي. للسندي اي خويا كيفاه؟ المقنين ذكي برشا عمي. فهمتني. المقنين يتعود وحده، كان طاحس طقس معناه ماهوش هو من نهاره يدخل داخل يركش لداخل يبات لداخل، كان طقس معناه عادي معناه يتحمل ويرقد برا في الشجر وصحي ليه هو معناها. ما تنجمش انت ماكش انت باش تفرض عليه بيته في الداخل ولا البر. المقنين يتصرف راحته وحده. دونك العصافر تولي تكتسب اكثر مناعه وتكتسب اكثر قوه ما شاء الله. تشوف العصافر لا ندور بهم لا ندخلهم ولا يدخلوني، وحدهم يتصرفوا على رواحهم. وحدهم وين يحبوا يعيشوا وين يحب يبات على روحه معناها. ثم اللي يبات فيهم البر، ثم اللي يدخل داخل. كل عصفور وطاقم نتاعو. خويا العصفور خليه على طبيعته، شتاء برد ريح خريف صيف هو يتصرف في روحه. ماكش انت باش تبقى تسرح بيه ادخل منها ارجع منها. ظهر له وقتها باش يدوش، هو يدوش وقت ما يحب ويقد وقت ما يحب اموره. ربي مع العصفور حر نفسه. وبالتجارب والسنين هذه اللي مرت عليه الكل، العصفور حسيته بالطبيعي يتأقلم ويكسب مناعة كبيرة معناها من الطبيعي ويتأقلم. صحيح العصفور خذا مناعته واكتسبها وما عادش تأثر فيه لا موجة البرد ولا الكورون دير حاجة أخرى. أما باستثناء معناها البرد ومطر وريح مطر ويبدا يدوش هو البر. شنو باش تعمل؟ وانا نبدا الداخل في الفوليير محمي وهو يبدا البر ويدوش ولا على باله بالطقس. هذاك هو المقنين خويا. هنا عزلنا كومبليتمون بريسك الكورون دير. فهمتني. وهنا خلينا نسبة قليلة معناها تدخل ديما صحية للعصفور باش ما يحسش روحه مخلوق. العصفور يحس روحه نورمال. يا عم وش حكايتهم هذو؟ هذوما مضخات خويا نستعملوهم في الصيف كي تسخن الدنيا برشا مضخة نتاع ماء. وعمو بويسكو حكينا على الماء والمضخات هذم والكل، الماء اللي تقدم فيه العصافر نتاعك؟ الماء والله على طول العام نستعمل في منقوع خويا الباهي. يعني المنقوع هذا متكون من الكليل والزعتر ثوم بصل عود قرنفل حلبة. فهمتني برشا حاجات نعملهم منقوع مع بعضهم. ما نستعملش الماء، نستعمل خل تفاح فيه. ما نستعملش ماء سبالة خويا. استحالة نستعمل ماء سبالة، ناخذ حذري منه من سنين. ما نستعملوش فيه جافيل وفيه الكلور وفيه ندرشنية خويا. هاي خويا في راسي جا معايا نوريك المنقوع اللي نستعمل فيه ونخدم به عام على طوله. هذا منقوع طبيعي كله حشيش. هذا كليل وزعتر ثوم وبصل عود قرنفل حلبة برشا حاجات معناها نعملهم منقوع وعلى طول العام نخدم به. والماء هذا موش ماء، ما نستعملش الماء، نستعمل خل التفاح. لحظة عمو لحظة. هذه عمري ما سمعت به. المناقيع الناس الكل تعمل الحشيش هذم في الماء. انا لا خويا اللي يدلوا عصافرهم يعملوه في الماء المعدني. لا خويا انا نستعمله خل التفاح الطبيعي. خل التفاح الطبيعي. واضح. الخل التفاح الطبيعي فيه سر زادة. انا ناخذ فيه من عند منتج اللي هو سي خالد الهمامي. فهمتني. متحصل على الجائزة الأولى بتاع الجمهورية. دونك خل طبيعي 100% ومراكب من الدولة. والحشيش الكلها زادة طبيعية 100%. هو الولاد من الباكاجينج تفهم اللي الحاجة هذه لوكس. دونك أستوس هذه جديدة عمو. هاي هذه أنا استعملتها معناها وحدي وكهو. والحمد لله ناجح. الحمد لله. لا الحمد لله ما عندي حتى قلق في الفاج نتاعي. مثلا عمو المشكلة ديما اللي عند لي زيلفور هي البوان نوار. يا خويا الحمد لله والفضل للرب يقبل كل شيء. ما عنديش المشاكل هذيك. لا عندي بوان نوار لا كل باسيلوز لا ندرى شنيا لا شنيا يحكيوا الاولاد. فضل ربي لاباس والحمد لله. للفاج معناها امور واضحه ولاباس. طول ما عام كامل العصفورك لاباس عليه بقدره الله ما يصيبك حتى شيء. ديما لاباس الحمد لله. والمنقوع هذا يعطي مفعوله خويا نستعملوا ديما. كي نخفف الدوزة نعطي ملي مثلا في إيترا ماء، نقوي الدوزة نعطي 2 ملي وكله طبيعي. هو بطبيعته موش باش يضر، حتى كان موش باش ينفعك
مش باش يضر. حملات موجودين يعيشوا في الظروف الطبيعيه الاولاد، معناتها في البلاصه المكشوفه هذه، في الاقفاص نتاعهم. عمو نشوف في كوبلوات مع بعضهم. اي كلها كوبلوات. دونك تخدم بالكوبلوات اكثر من كل شيء. لا نخدم بالكوبلوات، ونفس الكوبلوات خويا ما غيرتهمش، نفسهم هما متعود بهم وما شاء الله. ونفس العلفه اللي ياكلها المقنين ياكلها الكنال، ونفس التريتمون نتاع الماء ونتاع الواحد نفسه هو بيدو معناها الكنال ويد. معناتها الولاد لاستوس اللي عند عمو لهنا هي نفس العلفه اللي تمشي للمقنين نفسها اللي تمشي للحماله. حتى الماء عمي زاد نفس الماء نفس كل شيء معناتها نفس الدليل اللي نعملوه للمقنين هو عند موجود عند الكنالوات نفسه هو. وتوا خويا في راس باش نوريك كيفاش نستعمل الماء نتاع الدوش. واعطيني الزريقه خويا البيت، سامحني يرحم ميمتك. هاي يا عمو ناخذ كيف العاده ناخذ 2 ملي زاد حتى للدوش ناخذ 2 ملي. فهمتني خويا الباهي 2 ملي واضح في الماء هذا هكا. والدوش نتاعهم عمي في صحفه فخار باش الماء يبقى ديما شاد القوه نتاعو، معناها الماء حتى طبيعي كيما نقولوا يبقى حي يبقى الماء حي. يعطيك الصحه. بسم الله ما شاء الله. هذا الدوش نتاعهم اليومي خويا الباهي، هذا يوميا الدوش موجود، يوميا كل يوم، صيف شتاء خريف ربيع ما نستعرف بشيء. نعرف كان يدوش العصفور على روحه. ما شاء الله الولاد اخزر سمعوا الصوت نتاع الماء، بدات العصافر تحب تهبط الدوش. هاي الحصيل، ونخلوا العصافر يعملوا دوشهم على راحتهم ومن بعد نكملوا الفيديو. هاي ما نسترسيش العصافر عمي، خلي كل شيء على طبيعته. اخر وقت نحي البطان هذاك نتاع العش هذاك، نعقمه نغسله ونرجعوا لبلاصتو. معناها في نهارو معناها نهايرين يشيح يشد بلايصتو هكا. معناتها الفكره اللي متداوله عند برشا وخيان انه يلزمنا نحو العشوش. علاش نحي فيه عمي وقت اللي هو باش يرجع معقم وامور واضحه. توا الولاد شفنا الفوليير، شفنا العصافر، شفنا طريقه الانتاج، شفنا برشا اسرار. اما يبقى يا عمو اكثر حاجه تخوف المغرمه اللي هي الصوارد، اللي هي الارجون الفلوس. خويا انا راني مغروم قبل كل شيء، مانيش معناها قشار ولا واحد، ما انسان مغروم. فهمتني؟ مرحبا بالناس كل، ان شاء الله ربي يكرمنا ونوعد الناس كل اللي يجي مرحبا بيه، وباش ياخذ باقل صوم وباللي يكتب من ربي نورمال. انا ما يقلقنيش، راني في العاده ما نبيعش، اما نورمال مرحبا بالناس كل، ويشرفني اللي يجي بحذايا مرحبا بيه. معناتها عمو اللي باش يجي ويدلل على نوار يدلل واللي باش يجي ويدلل على دماس يدلل على الكل، يدلل على الكل، ومرحبا بالناس كل. مرحبا عايش. كلمه اخرى الولاد حكي لي عمو في قبل ما نبدو نصوروا الكل، اللي هي السوش نتاع الكلاسيك. عمو عنده سوش نتاع كلاسيك ممتازه برشا، اوكسيداسيون قويه على الاخر في العصافر، وعصافر زمنيه، عصافر التوانسه محافظ عليها عنده سنين. دونك عمو يحب يقول لكم اللي يستحق من العصافر نتاعو، من السوشي نتاعو، من الكلاسيك. مرحبا بالناس، مرحبا بك. مرحبا بالناس. هاي الولاد ان شاء الله نكون ما طولتش، وان شاء الله يكون فيديو باهي وعجبكم. اللي عنده ريمارك يكتبنا في كومنتير، واللي عنده فوليير يخلي لي كومنتير نجيب حذاه نصوروا ونوصلوا الغرام هذه والشيخه هذه نوصلوها للناس الكل، وان شاء الله تشيخ الناس الكل بعصافرها، وان شاء الله انتاج وفير للناس الكل. يلا السلام عليكم.